وأما معاوية فصعلوك لا مال له. المال ليس وسخ الدنيا، هو زينة وجمال واستظلال وغير ذلك، والإعمار في الأرض حتى يرتقي الفرد وترتقي الجماعة. ليس حرا طليق اليدين في التصرف في الأموال كيفما يشاء. يبين لنا القرآن لماذا خلق الله سبحانه المال. والبنون زينة الحياة الدنيا. بسم الله. من مقاصد خلق الأموال في القرآن التمتع بالأموال. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. ويقول: قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. مقصد التمتع بالأموال الأكبر من مقاصد الأموال أن تكون متاعا، وهو ما صرحت به الآيتان في سورة آل عمران والأعراف وبقية الآيات التي نصت على هذا المقصد بلفظ المتاع، أو ما هو في معناه كمنافع أو ما يتحقق به كالزينة واللباس والركب. ولهذا فالتمتع بالحلال من جملة ما قصده شرع الله عز وجل. ومعنى ذلك أن الأموال خلقها الله تعالى وجعل لها استخدامات عديدة، منها المتاع، وأقرب كلمة إلى المتاع هو المنفعة التي جاءت في آيات مقاصد الأموال في القرآن بصيغة الجمع مرتين، منافع، وبصيغة المفرد نفع. وإذن فتحصيل المتعة والانتفاع بالأموال من مقاصد الشريعة الإسلامية، ولو كان هذا الاستمتاع مجردا من أي قصد آخر. لهذا نصت الآيات في آل عمران أن حب الشهوات مزين خلقة وفطرة للناس. معنى زين أي حسن حب الشهوات، الشهوة من خلق الله في الإنسان لأنها ضرورة لا يقدر على دفعها. كما في التفسير أن الله تعالى خلق في الإنسان حواسا خاصة كالحواس الخمسة المعروفة، لولاها لما استطاع أن يتمتع ولا يحب أن يتمتع، كما أنه بسببها لا يستطيع أن يدفع مطلقا حاجته إلى التمتع. وبهذا ينطبق على كل المتع والملذات المالية وغير المالية. وبهذا من الله على الإنسان فأكل وشرب وسافر في أرجاء الأرض وبنى وشيد من أجل متعته واستمتاعه، فمقصده مشروع غير ممنوع إلا أن يشوبه محرم من خارجه في محله أو وسيلته. أما مقصد التمتع فلا غبار عليه في حد ذاته، ولكن المتمتع قد يكون عمله مباحا لا أجر له ولا وزر عليه، وقد يكون فيه الأجر إذا جعله قربة لله، وقد يكون فيه الوزر إذا جعله معصية لله سبحانه وتعالى. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. ويقول: والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. ويقول: والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. ويقول الله أيضا: وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون؟ أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. ويقول: الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون. ويقول أيضا: متاعا لكم ولأنعامكم. ويقول: أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. هذه أيضا من مقاصد خلق الأموال في القرآن. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. المال والبنون زينة